السلام عليكم. Courroie distribution 04 L تاع الفولكس سكودا اوكتافيا ولا الجولف 7. هنايا عندنا la courroie distribution، هاد les marques ايبي ولا Pierburg، هاد les marques لي ملاح. كاين بزاف ناس ما يعرفوش واش يشرو، هاد les marques ملاح. عندك la pompe، هادي اجباري عليك تعاودها، تمشي مع la courroie distribution، وهادي تمشي électrique، يعني لهنايا تحل وتغلق. لهنايا كاين وين نلقاوهم ماشيين 90,000، 100,000 يبلوكي. Donc تاع chaque changement courroie distribution لازم عليك تبدلها باش تزيد تمشي كاش 100,000 مهني. لهنايا عندنا ديمونطينا كاع les caches، les supports منا. الحاجة الاولى اللي نديروها قبل ما نديمونطيو la courroie distribution تاعنا، نسيفليو، نقيو الحاله. نسيفلي، تشوف لهنا سيفلي مليح. دوك لهنايا واش نديرو؟ درنا la roue cinquième ونتاليو نحوسو على ال calage تاعنا. هاو لهنا يدخلنا une pige، لهنا boulon تاع 10، لهنا عندنا boulon de 10، ندورو هاو شوف، هاو واحد يطيح هنا، la pige الاولى طيح هنا، وهذه طيح هنا هكذايا. لهنايا تاع ال vilebrequin هذه تقدر دير لها، تسمع انا نوريكم بلا ما دير l'outil. لهنايا كيما طاحت لك تكاليها، دير point هنا بال faiseur، point هنايا بال faiseur. دوك نديمونطيو la courroie distribution تاعنا ونوريكم le remontage. Le remontage فيه une technique باش تجيك حاجة سهلة وخفيفة وظريفه. يسيري كاع، نحي كاع les crotteurs. هاوليك ال calage تاعها، ها ال boulon تاع 10 طويل، ما diamètre تاع 6، واحد هنايا ولهنايا. هاوليك غير un point، un point هكذا، un point هكذا. كي تحب زعما تكاليها وتستعمل ال cache moteur تاعك، هذا يجي هكذا. شوف انا فيه outil لهنايا، la poulie تاعك تلقى فيها تريك صغيور دايرين هكذا. حوس عليها هنا تلقاه. هاو الكابتري هذا صغيور يجيك هنا en face، هذا يجيك en face، هذا هو ال calage تاعه. C'est bon، نحط tendeur هذا هنا، هذا لازم تليبيريه هاكا، صح؟ ها كي تليبيريه هكا تخرجو من ال piéton تاعو، يزيد يديطوندا، ومن بعد تخرج la courroie distribution تاعك، زيد تخرج لي la courroie، صح؟ هكذا نخرجو la courroie. دوكا واش عندك؟ عندك ديسيرينا هذا، تنحي هاد la glissière، شوف ماشية 100,000 درهم هادي وهادي، ونزيدو نكملو نحو la pompe. هاي la pompe تاعنا، شوف هنا، شوف هنا l'ouverture اللي كاين هنا par rapport لهنا، باش اذا تبان لكم par rapport لهنا. هاد les pompes à eau بالاكو تغلطو فيهم. هاد la pompe à eau تمونطا بلا سيليكون، هاي ليك فيها joint هيك، ها من عند la maison بلا سيليكون. نقوها برك شوية بشيفونه، نضربوها غير شوية papier à verre ونعاودو نومونطيو. شوف هاد la pompe à eau، la première astuce باش ما تعياش، parce que هادي تبقى تكسر فيها راسك هاك ما تدخلش هاك، لازم هنا تجوزها هاكا. تما الحاجة الاولى قبل ما تحطها هنايا دخل الفيشه تاعك، طاك هاي جات في بلاصتك، ومن بعد تحط la pompe à eau تاعك هاكا. وين حطيت les boulonات؟ عطيني شوف، شوف عطيني boulon هكذا. نكملو نرابروشيو ونزيرو la pompe à eau تاعنا. اول حاجة عندنا la courroie distribution، الكتيبة تاعها تجي مقابلاتك. لهنا نجو. الحاجة الاولى نمونطيو la courroie distribution من تحت، نكاليوها بكاش حاجة باش ما تبقاش تخرج لنا ونقعدو نشدو فيها. لهنا عندنا tendeur de galet، هاد ال galet هذا هو الاخر، تما نمونطيو la courroie distribution تاعنا باش نمونطيوها. عندنا هذا شاشة تاريخ، هذا نمونطيوه في بلاصة هاك. نديرها شوية ومن بعد نزيدو نكبرو ليه. دوكا نبداو نمونطيو في la courroie distribution. دايما courroie distribution تمونطيها، ما تمونطيهاش من جهة ال tendeur، ما تبداش من جهة ال tendeur، تبدا côté اللي معاكسة تمونطيها هكا. لازم كي تمونطي la courroie distribution تاعك تلقاها مطونديه، اذا لقيتها مرخوفه حتعبك باش تركبها. ومن بعد نجيو لهنا نمونطي. شو هنا ال galet هذا كيما مونطيناش حنربحو شوية لا هكا. زيد les tendeurs، هاد tendeur هو الصامت شوية parce que هو اللي حيسونطرينا la courroie distribution باش ما تخرج من بلاصتها. هاد tendeur عنده رايه هنا باش يدخل، شوف كان هاد الراية هو يدخل هنا هاك هاك، حطها في بلاصتو. يعني ما درتوش الراية تاعي حتى ركبت la courroie distribution تاعي، ومن بعد راح نحطو في الراية تاعي. لو كان تسيي تحطو في الراية تاعو ديرها هاك وتحطو boulon هيك باش تدخل لك la courroie distribution هاك. دوكا كي ركبنا كلش نقدروا نمونطيو ال galet تاعنا هذايا. هذا دوكا واش نديرو؟ نكملو نزيرو هذا، نكملو نزيرو هذا، نديرو l'écrou تاع هذا، ولهنا نطونديو. شوف لهنا كاينه flèche تاع tendeur، كاين flèche يطوندا هاك. دوك نطونديو هاد tendeur، هاد ال flèche تجيك هنا en face هاد التر. دوك نطونديو ونوريو لكم résultat. هنا رانا طوندينا le tendeur تاعنا، les piges تاعنا نحوهم bon تيجي راهم مزيرين، لهنا bien calé لتحت اي بلاصتها، يعني لو كان جا هارب راهي راح تهرب لنا بزاف، راهو في بلاصتو. لهنا واش ندير؟ هنا دوكا ندورو الموتور، انا دايرين cinquième، دور الموتور تاعك قاعد دور، ندورو دورة ولا زوج. علاش؟ parce que لهنا شوف شوية راهي داخله على ال pignon، لهنا شوية خارجه. دوك هذايا هو اللي حيسونطرينا la courroie distribution. ندورو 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 ونعاودو نشوفو وين يطيحنا le تاع le tendeur. اذا شفتو بليك طاح شوية ناقص ولا زايد نعاود نحل ونريقليه bien. ملاحظة خفيفة، الكروسه هادي راهي ماشية 100. La prochaine réparation ولا ال changement تاع la courroie distribution لازم نشرو معاها la courroie distribution تاع la pompe à l'huile. هاد la courroie distribution هي اللي راهي تدور في الزيت، دورنا la pompe à l'huile. اذا خسرت راهي الكروسه ما حاش تكريسي لك، بوشي لك la crépine d'huile ويروح لك ال moteur. Donc مرة مرة لا. Donc هذا هو المونتاج تاع la courroie distribution. ان شاء الله نكونوا نفعناكم و la prochaine ان شاء الله.